اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عسلامة البنات، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بالف خير يا ربي وانتم تتفرجوا في الفيديو متاع اليوم. رجعت لكم اليوم فيديو جديد إن شاء الله يعجبكم. البنات الفيديو هذا صورته نهار عيد المولد. إن شاء الله عيدكم مبروك ومولدكم مبروك وإن شاء الله ديما فرحانين وملمومين في الخير يا ربي. هكا هاو البنات هنا الصباح الحق عملت حاجات خفيفة اليوم في الدار، ما تعبتش روحي كيكا من فوق لفوق. الدار نظيفة ما تستحقش اني باش نتعب فيها روحي ولا باش نمسح ولا باش نعمل حاجة التعب. كملنا فطرنا كل شيء، قلت خليني لما الطاولة ولا من الكوجينة باش نجم نفهم روحي باش نعمل اليوم فطورية ملوخية هاكا نركبها ونتلهي. الحق ما نحسها سهلة الملوخية، تاخذ برشا وقت في التطييب، ما نحسها سهلة. هاكا نفوح اللحم ونحط الملوخية تطيب على روحها. كهاو البنات كمسحت نتنى على الطاولة ساعة تمسح بالكدا بالكدا، وكل كراسي هذوكم أكيد يقعدوا فيهم الصغار هذوكم ماك تعرفوا ياكلوا في الطاولة وفوق الكرسي. الطاولة تتمسخ والكرسي تتمسخ، مانيش فاهمة كيفاش. كهاو البنات متتبعة قالت لي باش ناخذ بخاطرها، هاو كانت تتفرج فيا خليت بخاطرك. قالت لي السيبور هذا متاع الفحات اللي حطيته في القجرة، قالت لي حطه جنب الغاز. ديجا انا قبل راني كنت حطيته حدا الغاز كها وبدلت مرة حطيته غادي حدا وينها محطوطة العجينة حدا الرخامة اللي وحدها من غادي، كل مرة في بلاصة. المهم اخر مرة كها حطيته في القجر. قالت لي حطه حدا الغاز، هاني حطيته حدا الغاز وخذيت بخاطرك ان شاء الله يعجبكم. كهاو البنات قلت خليني نعمل مسحة ساعة خفيفي وننظم كيكة برا باش نحط الملوخية تطيب ومن بعد نغسل الماعون. حق شوية الماعون مش برشا متاع فطور الصباح هكا هاو. ان شاء الله يعجبكم البنات فيديو اليوم، وما تنساش باش تشتركوا في القناة كان اول مرة تشوفوا قناتي، وما تنساوش الجيم الكومنتير تحفوني. نموت على الكومنتارات اللي هي اول ما يهبط الفيديو المهم نمشي طول الكومنتارات طول نجري نحب نقرا الكلام الباهي. احليكم والله، ان شاء الله ربي يفضلكم، ان شاء الله ربي يخليكم. حالة حسيتها الايامات الاخرى نقصت نسبة المشاهدة، مش نقصت طاحت حسيتها. ان شاء الله ترجعوا كيف قبل مشجعيني ومنشطيني والله، حتى انتم منشطيني ومشجعيني حتى على القضية. والله ساعات نبدا باخلة نقول لي خلينا نقوم نصور مع البنات نتشجع، كأنه فما شكون مونسني يعني كي نحط التليفون نصور، كأنه فما شكون يشوف فيا، كأنه فما شكون مونسني وهم حدايا في الكوجينة. وانا نحب الونس. باش نحط توا الملوخية تتقلى شوية مش برشا هكا شوية باش ما تستحرقش. حطيت الزيت يسخن وحطيت 100 جرام ملوخية، بريسك 100 جرام عليهم أكثر بشوية، بريسك نص لتر زيت ولا أقل شوية مش أكثر، أقل شوية هكا واحد عينه ميزانه. خليت تتقلى شوية من بعد مرقها بالماء، الماء يبدأ سخون يغلي، تخليها تطيب كيكا ساعة ونص ساعتين قد ما تحب انتي تطيب وحدها في الماء. من بعد ترمي اللحم نفوح بكل شيء، نفوحه في كل شيء أنا. الرند، الثوم، الهريسة العربي، فلفل الأحمر، تابل وكروية، ملح. سكان جبير البنات نحط شوية كهو ملح كيف ما تعرفوا ديجا هي مالحة بطبيعتها، ملحوش برشا كتجي ناقصة ولا زايدة. الكهو البنات كنحط فيها بريسك 30 ماء ونخليها تغلي في أقلها. كنهير مولد هكايا محلاها الأجواء. برشا يعملوا كسكسي نهار المولد، برشا يعملوا ملوخية، كل واحد وعاداته. حقنا احنا نعملوا ملوخية.
الصغار ما يجيني، خاصة كي نبدا نصور تكثر طلباتهم، تكثر طلباتهم، راهو يبداو قاعدين لاباس عليهم يتفرجوا ما عرفش فاش يعملوا يلعبوا واللي هو. كي نبدا نصور تكثر طلباتهم، يكثر كلامهم، يكثر خاصة وزادا كي نبدا نعمل في المونتاج، خاصة المونتاج فتكوني نبدا هاربة هروب. حتى نور تقولي عندها ما تحكي، تقولي عندها ما تحكي، تبكي وتعيط وتنغنغ، تعملهم الكل المهم. ان شاء الله ربي يفضلهم. البنات جيت هنا باش نغسل الماعون. شوفوا من بلاصه لبلاصه، ها من بلاصه لبلاصه، هاربه من الحس. هاكا نغسل زيت السبت هذيك، نغسلها هذيك تتغسل بالكدا. تعرفوا كي يستقطر عليها الماعون كي يشيح الماء فيها تولي فيها كالبيوضية نتاع الماء. هاكا ديما كل ما نغسل الماعون المهم يدي فيها بالمرتين، نغسلها في النهار. كهو البنات هنا كيف ما شفتوا كملت غسلت الماعون ونظمت الكوجينه، خليت الملوخيه تطيب على روحها، وريتكم هكايا دوره في الكوجينه تبدا نظيفه محلاها. انا بيتي نشرها عليها، هذا بيز نطيب حاجه اخرى. هكا هاو خرجت انا عندي صابون غسلته البارح، قلت خليني ندخله نتويه حتى ديجا باش نحط صابوني تغسل هكا على الاقل يبدا المنشر فارغ. هاو البنات هنا دخلت البش البيت القعاد باش نطويه باش ما نبخلش عليه. المهم كان دخله ونخليه صدقوني نبخل عليه، يهبط عليا البخل نشوف ونزيد نبخل اكثر. قلت خلنا نطويه على بلاصته باش نرتاح منه، كل حويجه تشد بلاصتها على الاقل ما يشيحش باش الاخر ويبدا اللي قبله موجود باش ما يكثرش عليا الشيء. كهو البنات انا باش نمشي نهز دبشي ودبش راجلي في بيتي نحطهم، وباش نهز دبش الصغار لهم كل حاجه باش نحطها في بلاصتها باش نرتاح.
كما قلت لكم اليوم روتين خفيف ظريف. خفيف خفيف هكا، حاجات من فوق لفوق، ما قلقتش روحي. البنات البارحة طلعت نمسح في الكلاس الفوق، جلسي من فوق، حق مش ديما نمسحو مرة في القداش. هم لقيتو معبي بالغبابر، ماك تعرفوا الغبابر. في بالي عندي فاليز فارغة، في بالي باه فارغة، جيت نشوف لقيت فيها دبش أحمد ودبش نور. هذا في بالي قلت ارتحت من دبش الشتاء أنا، يعني في بالي رجعت كل شيء. وديجا قاعدة نحط في دبش أحمد المرة الأخرى حسيته ناقص يعني مراوي، قلت يعجبكش بيه أحمد ما عندوش يا أخي مراوي، وما ركزتش في الحكاية، قلت كل مرة نشري له حاجة. البارح قاعدة نمسح في الكلاس كيف ما قلت لكم، هبطت عندي زوز فاليزات الفوق في بالي فارغين، هبطهم قلت خليني نمسحها ملوطة ديجا حتى هما تغبروا، ونمسح الكلاس على راحتي. جيت نشوف لقيت الفاليز الكبيرة معبية بالدبش، شدقوني تكونسيت قلت يا رسول الله تعبي تبع. في بالي ارتاحت انا، والله في بالي ارتاحت بالدبش وموري مريقلة ديجا كريتو يعني. الدبش ديجا ما عندي وين نحطها، الكلاس معبي ما شاء الله 3 في نفس الكلاس، والكلاس الصغير صدقوني ريتهم كأني داش ريت. هيك يحكيكم يعني على التعب، واحد يقول نكمل الحاجة وتخرج له حاجة من وسط حاجة. هيك هاو البنات، خلينا نرجعوا وين كنا. كيف ما شفتوني مسحت البلارة متاع بيت أحمد، البلارة ذيك ما تعرفوا الصغار ديما يدهم فيه بالمرتين نمسحوا في النهار، وساعات من الأعصاب يقعد نهارين ما نمسحوش. هيك هاو البنات مسحت، عملت مسحة على غبابر متاع الصالة. هكا بيت البانو هذيك أكيد كل يوم تتحك، حكيتها وسيقتها، وعملت ضربة خفيفة بالاسبيراتور للزرابي متاع الكلوار ومتاع السالة. وكا جيت البنات هنا للكوجينة باش نمسح الشباك والباب، وباش نعمل زادة مسحة للكوجينة، البلاكارات متاع الكوجينة. قلت خليني نشارك معكم شوي كيف الميكرووند والفور والفريجيدير. ما نمسحهم كان بلاجاكس، الحق صدقوني يهبل، يرد الحاجة تلمع تلمع تلمع. حتى البلاكارات متاعي ديجا نمسحهم كان بلاجاكس، ما نمسحهمش بحط شيء بحتى برودوي.
هاو البنات هناك كيف ما شفتوني كملت مسحت البلاكارات الكل. صدقوني كي نمسحهم نبدا باخذ عليهم، كي نمسحهم طاقة إيجابية المهم تولي في الكوجين يبداو يلمعوا نظيفين. دخلت لبيت البان وجبت الحوايج لازمها تتغسل، فما حاجات نفركها بالصابون الحق، أنا خاصة حوايج الصغار والجينات الحق نفركها بالصابون، ماك تعرفوا الصغار كيفاش يمسخوا، هاكا نفرك الحاجة بالصابون جست نعدي عليها بالصابون الأخضر والماء، منقعدش نفرك يعني باش نتعب روحي، ونحطها تتغسل على روحها تخرج لي الحاجة نظيفة تهبل. الحق كي نحط هكاكا من غير ما نفركها هاكم تشوفوا يعني البرودوي نستعمل فيه يعني باهي، كي نحطها من غير ما نفركها بالصابون تخرج لي كيف ما هي هكا. خليت الصابون يتغسل وجيت هنا باش نشعل الكانون ونعمل تبخيره للدار. نحكي لكمش على الريحه، طقس محلاه متاع ركشة، طقس شتوي 100%. المهم خليني نبخر الدار بالكدا وتفوح ريحتها. ان شاء الله يشجعكم البنات الفيديو حتى شويه. كيف ما قلت لكم ما تنساوش الكومنتات الباهيه والجمات، والاول مره تشوف قناتي تدخل تشارك. هيك هاو البنات يعطيني طاقه ايجابيه البخور مش نورمال، كنشم ريحته نحس هي الدار نظيفه. هنا البنات الملوخيه مازالت شويه نصيف ساعه يمكن نقص عليها. هنا ديجا بدات تقر في زيتها وديجا نار هادي تشوفوا في الغاز ناقص على الاخر، نخليها الملوخيه تطيب على راحتها. هكا هاو البنات هنا بعد ما فطرنا وكل شيء جيت باش نعمل كويس تاي اخضر، مادام راجلي في الدار قلت خليني نعمل كيس تاي اخضر بس نشربه وحدي كي يبدا يخدم ولا قهوه، هو في الدار على الاقل مونسني نشربوه مع بعضنا. حطيت شويه لوز وشويه زوزه هكا هاو. الطقس هذا نتاع كويس تاي اخضر بصراحه بارده، ما نحكي لكمش بارده كيما قلت لكم راهي كان طقس محلاه الصباح وشمس، فجاه طقس تبدل راهي السماء المهم شتاء خيتين من السماء ما شاء الله، شتاء ما شاء الله ما شاء الله. حطيت شويه زيت كيك ونمشي نقعد على روحي هكا. هاو البنات فيديو اليوم وفاش على فيديو اليوم، يا ربي يعجبكم ويشجعكم حتى شويه. كيف ما قلت لكم قعدت نعد في نفس الكلام حسيت داخل بعض شويه الفيديو معايا نون مهبلتني هكا. هاو قبلوه البنات كيف ما تقبلوه هكا. هاو توا نقولكم بسلامه وباي باي ونتقابلوا في فيديو جديد، وما بقالي كمش نقولكم بسلامه وباي باي.